كان مالي ومال الشورى المهببه دي والله. انا ايه اللي جابني اصلا معاك؟ يا عم انا قلت لك البت حلوه وبتاع، واحنا جايين نلعب بلاي ستيشن جنب المكان النهارده. يا حبيبي كرم والله انا عملت نفسي جدع معاك امبارح، مش عملت انا جدع معاك بس انا عايز انام يعني، عايز انام. طب مش مشكله، بص طب ما تروح لوحدك العب مع اي حد جوه، انا مش انت جايبني اللي ليه؟ واقف هناك ده، اللي واقف هناك ده شكله اخوها، حاجه زي كده يعني. طب منظره ده ابوها مش اخويا. يا عم اسمع بس، انا هخش انا على المكان. المطلوب مني ايه دلوقتي؟ انا عايز انت تخش على المكان بقى وانا اسرق حاجه واطلع هتعرف اجري مكانها. واطلع انا الحرامي يا بقى عم بطل شغل الافلام وتضربني. الهندي اللي انت بتفكر فيه ده. ما انت عايز ايه؟ احنا هنخش على المكان دلوقتي تمام. يعني هنحاول نعرف مكانها، بيتها فين، الكلام ده. انا هتعملها ازاي؟ ده هتديله علبه سجاير؟ ده كشك، ده علبه، ده سوبر ماركت ما عنده هترشيب ايه؟ يا عم انا هو مرشي خلق. يا عم اسمعني بقى، انا عمال ايه افكر فيها من امبارح بصراحه وداخله دماغي، وانا عايز استقر. ما تخش الشباك من بيته ولا الباب من بابه ولا يا عم مصطفى غريب، بطل تحلو بطل تحلو. ماشي بطل تحلو. انا البت عجبتني، فانا عايز اروح اتكلم ونشوف الدنيا فيها ايه. هتيجي معايا ولا تنيل؟ ما انا معاك فيها نصيبه. يلا قدامي قدامي قدامي.